هي صفحات الكتب التي عندما نقلبها تتقلب معها حضارات وأزمنة وعصور. وحده الكتاب يمكن أن يخبرك عمن رحلوا وكيف عاشوا، وعن تاريخهم واقتصادهم، وكيف بنيت الأمم التي خلت من قبلنا. معرض دولي للكتاب العربي في اسطنبول نظمته شركة جلف تورك ميديا، وشاركت به أكثر من 200 دار نشر عربية، حيث يعتبر المعرض واحدا من أهم المعارض التي تستقطب نخبة المجتمع ورواده، باعتباره بصمة مميزة في عالم الفكر والأدب، ونقطة انطلاق للكلمة العربية داخل المجتمع التركي. حقيقة منذ 8 أشهر تقريبا بدأنا الاستعداد لإقامة معرض اسطنبول الدولي للكتاب العربي بدورته الأولى التي نحن فيها الآن. هذا الاستعداد كما قلت جرى من 8 أشهر، وولد من حاجة المجتمع والجالية العربية الكبيرة اللي موجودة في تركيا إلى الكتاب العربي في اسطنبول تحديدا، ربما وفي تركيا على وجه العموم. تخلو المكتبات من الكتاب العربي ومن العنوان العربي إلا ما ندر. ولأن أعظم لذة هي تصفح عقول الرجال من خلال كتاب خدمته المحابر وحملته المنابر، فهو الخزان الفكري للشعوب ومقياس نهضتها وتقدمها، وهو صندوق مكنوناتها من المعرفة والعلوم والفنون. كان لابد من أنشطة وفعاليات مرافقة كالمحاضرات والندوات، حيث استضاف المعرض عشرات الشخصيات العلمية والسياسية والفكرية في محاضرات يومية ترافقه. فعاليات في أكثر من محاضرة عم تقام باليوم، يعني أكثر من 3 محاضرات عم يكون في هدول الفعاليات الزايدة، وما عدا كل دار نشر عندها فعالية خاصة فيها. وعلى ما أعتقد بما أنه كان الإقبال لهالدرجة كبير، فما أعتقد رح ينعاد إذا الله لا. أما جيل المستقبل فعندما يخلو بالكتاب تطوى له الأزمان وتطل عليه الدهور وتناجيه العبر وتصقله التجارب وتدهشه العجائب. لهذا حجز الأطفال مساحتهم الفكرية والنفسية عبر مشاركة فريق أمان التطوعي بالمعرض وتقديمه فقرات عديدة استقطب فيها الأطفال وأمهاتهم ليزرع بذرة حب القراءة فيهم ويقدم لهم نماذج حية لطريقة التعامل مع الكتاب. الاختراعات الفكرية حجزت حيزها ضمن المعرض أيضاً، فكان لاختراع القلم الناطق مكان، قلم سيسهم في حفظ القراءات ال10 للقرآن الكريم، كما يقدم القرآن بعدد من لغات العالم، ما يسهل وصول كتاب الله عز وجل لبقاع الأرض قاطبة. سيغلق المعرض أبوابه، والأعين في اسطنبول ترقب مزيدا من الإنتاج الفكري، على أمل أن يفتح أبوابه مجددا، معلنا عن إبداعات جديدة ومساهمات للأقلام وما تخطه من جديد لم يسبق أن قدم أو كتب.